الطفل يعاني من سعال شديد ولا يتحسن بأي شيء، لذا هذا الفيديو موجه لك. سأعلمك كيفية تحضير أفضل علاج سيخفف السعال في دقائق معدودة. لهذه الوصفة سنحتاج إلى برتقالة، سنقوم بإزالة الجزء العلوي منها ثم نزيل الوسط أو اللب. تعتبر البرتقالة علاجا منزليا موصى به جدا للسعال، لأنها تقلل الالتهاب وتطهر الشعب الهوائية. بعد إزالة الجزء الأوسط والبذور نضعها على الموقد المشتعل. الآن أضف قليلا من الملح. إذا كان الطفل أقل من 5 سنوات وأكبر من 2 سنين أضف نصف ملعقة صغيرة. نحتاج أيضا إلى قليل من مسحوق الكركم ونخلطه جيدا. إذا كنت قد وصلت إلى هذا الحد أخبرني من أي دولة تشاهد هذا الفيديو، سأرسل تحية خاصة لهم في الفيديو القادم. بعد ذلك نترك الخليط يغلي على نار عادية، سنتركه يغمق ويغلي. هذه العملية لا تستغرق وقتا طويلا. عندما يبدأ الغليان لبضع ثوان يعني ذلك أنه جاهز. أبعده عن النار، اتركه ليبرد قليلا لمدة دقيقة، ثم أضف ملعقة كبيرة من العسل. قدمه للطفل في الصباح.